أسعد الله مساكم كل خير. الآن متوجه لموقع برنامج حياتك لحضور حفل المليار مشاهدة. ليه المساء الشقاوي وطبه، ليه الهبوب تصحي القلب لابات، وليه القمر يدعي جريح المحبة، ويقول لا يا هيه ما فات ما مات، جرحك ظهر لو قلت للوجه خبه، وللحزن في ضحكك رسوم وعلامات، وليه المطر بالذات ريحه وصبه، كأنه رسول بين الأحباب بالذات، أشتاق فيه شوفتك وأتنبه، للي نسيته من مواقف ونظرات، لست ناس الخاطر ذكر من يحبه، ورجع يراجع في الوناسات ما فات. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مساكم الله بالخير جميع. وش حالكم؟ طيب. سيارة ولا غرفة نوم؟ صلي على النبي يا ابوي. سلامات، قعدت ساعة وانا انطل من ملابسك. بس ستة يا ابوي. والله ما قلنا شيء، بس يا اخوي ملابسك واجد. وش السود مالوية. هلا بالزين. والله ما سويت شيء. شو مسوي؟ راح قل لهم والله انت هاني العنزي، انت هاني. بس الحمد لله انا فقط يوم السبت، يوم ال prime، ما حد منتبه. والله العظيم ما حد يمه. اي تجيك ال prime يغطي على كل شيء. اهم شيء ما فيكم يا رجال، بتكونوا من شركم انتم. الحقيقة هذا الرجل من الناس اللي كان ايام زد رصيدك يجلس معنا بعد البث، وكان يساعدنا كثير خصوصا في فقره شو اسمها؟ والله ما ادري. الفقرة حقت المسرح نسيتها يا ابوي، شو اسمها؟ دراما. كان يساعدنا كثير في الدراما، والله بيض الله وجهه. تشرفنا بلقاء النجم طلال الشيخ. الله يسلمك يا شاعر. والمعروف لا يعرف، لكن اللي بيتعرف زيادة يروح يكتب في اليوتيوب راح يلقاه. الله حقيقة من الناس اللي كنت اتابعهم انا في اليوتيوب هو ما يدري، انا كنت اتابع، شفت المقاطع بالصدفة وجلست اتابع باستمرار، والله راح اتابع ما كنت. ظبطه بالله. والله قلبك يا ابوي. نبغى عبد الكريم جديد، هذا ما نبغاه، واحد جديد. كلنا ما لنا شغل، جايين هنا ما لنا شغل، كله علشان هذا مجرجرنا. انا محلقة خالص، بس احنا ايش دخلنا جرجرنا؟ كل ذولي جايبهم معك. شو التنعيم انت تبغاه ما شاء الله. كل نجوم ال social media جرهم معك عشان تحلق. يقول عطني فرصة اتكلم، ما خليته يتكلم. ها حبني خويك يا رب. باقي كم ثانية تكلم قول اي شيء. اسعد الله مساكم بكل خير. ايوه كمل، اشكر خادم الحرمين الشريفين. ايوه تكلم. اي يا جماعة الخير، في إنسان أنا وعدته اليوم الصباح لكن حبسني حابس وما جيت ولا قابلته، والله أني مستحي منه. الحين تو أبو يارا أنا آسف. خلي بس والله بعض الناس حلق خير كشه صبب خير تأجل الحفل. يلا حيي نورت. تحياتي. الحفل تأجل، لكن الله كاتب اني اجي واشوف هالرجال واسلم عليه. لذته راح هنا كلها. السلام عليكم. كيف استاذ فيصل اليوم؟ الله يطول عمرك، تشرفت بك. خليني انا اتكلم عن شاعر عظيم قسما بالله، وانا شخصيا معجب بما تطلع من قصائد. الله يطول بعمرك، والله انها شهادة اعتز فيها وشرف. يقول له احتاج لاجل امدحك فكرة واساليب، ومن حنجره مرق ريحه سبيع. صح الله لسانك، طول عمرك. طبعا الحفل تاجل الربع كلهم ساعة، لكن للاسف الاجواء ما تساعد ابدا. يلا حيوا وين كتاب الرماد؟ وين؟ للأمانة الرجل كلمني، اسمع، كلمني وقال بتواعد معي في الرياض. أنا على نياتي انتظرت اتصاله، والله العظيم إنه ما عاد، والله انه ما قصر، تواصل معنا واحد واحد، جاوب بس اكتب على الشباب، لكن قدر الله الحين ما ايش فيك قاعد ابرر لك، ترى ابرر لك. انسان عندي في الرياض بجلس اطارده عشان اقابله، هو عندي قريب. بالله ايش رايكم؟ اللي برا الرياض اقابلهم واجلس معهم، وهذا عندي هو منيف ولا اني بقابلهم، يتغلون. ابشر ابشر خلاص. أبشر. قاعد يكلم اشغالته بالسنابات من النوع اللي ترى لازم كذا. لا بس ابشر متابعينك حصريا، عندي امسية في الشارقة بعد اسبوعين ان شاء الله بحول الله، في يوم 14/4. خذني معك. زين. سق الله ايام الجلسة. سق الله. والله كل شيء من اهل. مرحبا ومساء. هذا واحد داخل غلط. مرحبا، كيف الحال؟ الله يحفظك. حياك الله. والله العظيم انا مرتاح، والله طربان عليه كل يوم. وش وضع النظارة طيب؟ وش وضع النظارة ذي؟ النظارة ما علي ليل ولا نهار، النظارة اعلام لونها كذا. مرحبا النجم المبدع، يلا اشتقت للمكان هذا ولا ما؟ اكيد والله الواحد يبي المكان، اكيد. اشتقت له شيء بعد؟ اكيد. الله يبقيك ويطول في عمرك، الله يبقيك، الله يطول في عماركم، الله يطول في عمرك. يا عيني يا عيني على اتيكيت يا عبد الرحمن، يا عيني. السلام عليكم. يا مرحبا يا مرحبا، يلا حيوا يلا حيوا. الله يبارك فيك، والله ما قصرت. يلا حيوا. انا اول شيء الناس يسلمون تصور. اول شيء بعارف من وجهك. جزاك الله بالخير ابو غناء. يعني والله شو الحال؟ لبيك يا لبيك. لا خلاص يعني هذا طعم. سالم وراك جالس كذا، ها وراك ماسك الصحن ننتظر الباص. في طاولة، اصير لك طاولة يا شيخ. يا مرحبا يا مرحبا، يا زينة من جمعة، يا مرحبا والله مسألة. انت وراك تاكل في الاظن يا اخي، متواضع انا يا اخي. بقول شيء ابو غنى. لبيه. ابو علي حق الحياة سجنوه. وين ابو علي؟ حق الحياة سجنوه. جامعة الشباب الغالين. ابو علي والله حرام حرام حياتي حياتي. ابو علي هذا صح حياتي. استغفر الله. ابو سعد ابو سعد منسجم ما شاء الله عليك، منسجم من الحيل. حنا جينا هنا نتعشى وبس نمشي. هذا هو المقصود. ابد ما جينا لا حفل ولا اهم شيء لقينا عشاء بس تعشينا. المشكلة الرجال عنده حفل بكره. يا قلبي يلا حي يلا حي على الشاعر ارحب حياك الله. سبحان الله في ناس سبحان الله اللي شفتهم تمنى تقابلهم، انت من الناس هذول. يا رب قلبي. عسى الله يسعدك وتمكن ويبدع ما شاء الله عليك. الله يطول بعمرك. وطلعنا من المنتجع وتأجل الحفل إلى بكرة. هو ما أدري من هو وجه النكبة. في وجه نكبة بس ما أدري من. عموما الخيرة فيما اختاره الله، والحمد لله ان الحفل تاجل علشان مطر، ما تاجل علشان شيء ثاني. مطر وخير، والحفل بكره ان شاء الله. رح ولا لك فيها قبول، والله اني من عرفتك في جلد، ولينشدوني الناس عن حبك بقول والله انت الحين ناسي يا ولد. يا الربع، عندي لكم شيء جدا جدا جميل، مفاجأة جميلة تنتظرونها من زمان. روحوا للانستغرام شوفوا اللي بنزله. أنا توني واصل الاستراحة، الشباب داخل قاعدين يلعبون بلاي ستيشن، شوفوا كيف أخرب عليهم. شوفوا من جاء. دوري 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 اللي نكسر الراس. دوري ذا الحين. جاء اللي نكسر راسه. عطني اليد. عطوني اليد. عطني. تعال اكوس. أنا أقول دوري، أنا بلعب، أنا ما قلت دوري. نقول دوري موجود. أنتم توكم مسوينه ولا؟ لا. الحين آخر شيء بعدها أنا بلعب مع واحد. شوف كيف متحمسين يلعبون على النهائي. روح روح روح. عبد الله اللي في النص، اللي في النص، الشاشة اللي في النص. خلاص سعد اوطي في النص، ترى السوني يلعب. اضغطها الشاشة السوداء ذي الدائرية، اضغطها. وبيخرب اللعب علينا وبس. سعد.